السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بمتابعينا الكرام، متابعين قناة الحياة الزراعية. أهلا وسهلا بكم في يوم جديد وفيديو جديد. والنهاردة إن شاء الله يكون يوم سعيد. النهاردة مش هنتكلم عن نبات، النهاردة هنتكلم عن حاجة بنستخدمها للنباتات. الفوم. كنت وعدتكم قبل كده في فيديوهات كتيرة إن أنا هتكلم عن الفوم اللي أنا بستخدمه في الزراعة. مش بديل للبتموس، بس انا بستخدمه ك يعني ماده نظيفه، يعني حاجه انضف من البتموس شويه، لان البتموس معرض انه يحصل له يجي له فطريات. البيرلايت برضو نفس القصه. اغلبيه الخامات المستخدمه في الزراعه ممكن ان هي يحصل لها يجي لها فطريات او تجي لها عفن بسهوله. لكن الفوم بصراحة أنا استخدمته كتير، عمر ما شفته معفن، ما حاجة عفنت في قلبي. لأن أنا بستخدم طبعا مية نظيفة، وبس الفوم بيكون مقصوص كويس بسكينة نظيفة. برضو المقص بتاعنا ببقى معقمه مظبوط، فما بيحصلش عفن، ما بيحصلش إن بيجي حشرات عليها، ما بيحصلش إن يجي لها فطريات. سوري. فالفوم الزراعي بصراحة ممتاز. أنا اكتشفت إزاي الفوم الزراعي إن بيطلع فيه النباتات. زمان كان بيجي لنا البامبو من غير جذور، اللي هو اللاكي بامبو، اللي هو الحلزوني ده اللي بيسموه عصا موسى. وكنت بحطه انا في الفوم في المحلات يعني، وكده كنا بنعمله ديكوريشن، يعني بنحطه في حاجه، نحط الفوم بقى كده بنثبته في قلب الفوم. يعني بعد فتره ببص تلاقيه، لقيته مجدر مطلع جذور. فقلت لا خلاص انا ابتدي ازرع فيه، خلاص لما هو ان شاء الله بيشتغل كويس. فابتديت ازرع فيه، ما شاء الله مديني نتائج جميله. آه زي ما انتم شايفين انا كنت زارع فيه قبل كده الكروتون اهو، زي ما انتم شايفين الكروتون ما شاء الله، شايفين حلوه الكروتون، طلع حتى قلب جديد اهي. ايه تاني؟ الدرازينا برضو، درازينا المارجيناتا اهي. بس اوريكم الفوم. بصوا شايفين الفوم اهو، الفوم اهو لو انتم شايفينه من جوه الاخضر هنا اهو، مديه اهي، حتى من هنا كمان باينه اكتر اهي، وجذور ما شاء الله زي ما انتم شايفين. بعد كده انا ممكن افرطها، يعني ان انا اشيل لان انا حاطط كميه كبيره في واحده بس، فممكن بعد كده ان انا بشيل وبقدر احطها في كذا واحده. طبعا برضو هنا الشوفليره زي ما انتم شايفين اهو، الشوفليره تمام، جذورها حتى طالعه من تحت اهي. القلم ده، القلم ده نبات اصلا خارجي مش داخلي، بصوا شايفين اهو. اليوكا، يعني دي عينات من النباتات اللي انا زارع فيها في الفوم، وما شاء الله مطلعه نتائج كويسه اهي. طبعا جدرها ماسك جامد، فعايزه، شايفين ده فوم يا جماعه، بيدي نتائج كويسه جدا. طب بنشتغل بيه ازاي الفوم بقى، او بنستخدمه ازاي؟ الفوم ده بتعرف تجيبه الاول، هتجيبه منين؟ طب الفوم احنا بنجيبه منين؟ بنجيبه من محلات الزهور، او المحلات اللي بتبيع المستلزمات الخاصه بمحلات الزهور. ما عرفتش توصل للمحلات، محلات الزهور مليان موجود، يعني بيستخدموه اصلا، لان هو اصلا معمول عشان خاطر محلات الزهور. بيستخدموه لتثبيت النباتات، او تثبيت الفلاورز، الورد يعني. طيب غالي؟ لا مش غالي. تمام. هتستخدمه ازاي؟ نقول بسم الله الرحمن الرحيم اهو، وتحطه على الميه، على وش الميه زي كده، وبتسيبه. تمام. ما ينفعش يا جماعه تدوس عليه كده، ما ينفعش تدوس عليه تستعجل، انت عايز مستعجل عايزه يشرب ميه بسرعه، لا، بتسيبه هو بينزل لوحده، هو بيشرب ويبتدي ايه، ينزل لتحت لوحده. طيب ما تنسوش يا جماعه، صح انا نسيت اقول لكم، ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يجيكم كل جديد. زي ما وعدتكم ان شاء الله هتلاقوا عندنا حاجات مختلفه كتير، وحاجات كتير تتعلموها عندنا ان شاء الله في الزراعه. وفي ان شاء الله باذن الله هعمل حلقات تانية عن تنسيق الزهور، ازاي تتعلم تنسق زهور، ازاي تبقى محترف بروفيشنال كمان ان شاء الله في تنسيق الزهور. الفوم بيجي على فكره كمان في البيوت، اما بيكون جاي لك ورد في البيت، ما ترميش الفوم،
الورد اللي جوه الفوم مات، خلاص بتشيله، بتخلي الفوم عندك هتحتاجه في اي حاجه، في حاجات كتير قوي ممكن تستخدمه فيها يعني، غير حتى كمان الزراعه وغير الورد. هبقى ان شاء الله اكلمكم عنها بعدين برضو في حلقات تانية او فيديوهات تانية. زي ما انتم شايفين اهو ابتدى يشرب، فاضل حاجات بسيطه اهو خلاص شرب الميه تمام. اه طبعا الفوم اللي انا بستخدمه ده يعني من انضف الانواع، ده من شركه ايديال، دي انضف شركه تمام. هو في المحلات هيبقى اسمه ويسز، في المحلات بيسموه ويسز تمام. عشان تقدر تروح تشتريه يعني من المحل، قول لهم انا عايز ويسز او عايز فوم، هيبقى عندهم محلات الورد. طيب بنستخدمه ازاي؟ طبعا انت على حسب انت هتعمل انهي هتحط مثلا هتزرع مثلا شتله صغيره او شتله كبيره، او عايز تزرع فيه مثلا بذور بعد كده ان شاء الله، او النهارده ان شاء الله اقول لكم ازاي تزرع فيه بذره، وان شاء الله بتنجح برده. ممكن تعمل فيه استنبات، بيبقى كويس جدا، في لان في انواع من البذره ما بتتعملهاش، ما ينفعش تعمل لها استنبات بسهوله، لازم تلزقها في حاجه فيها ميه زي كده. طيب هنزرع مثلا احنا حاجه زي الشوفليره مثلا، انا عندي عود شوفليره اهو زي ما انتم شايفين تمام، عايز ازرعه في الفوم. بنخف شويه الورق اهو تمام. ممكن تقص كمان لو انت حابب تقص، او سيبه زي ما هو مفيش مشكله. وبتيجي تحت اخر عين او سلميه زي كده اهي، وبتيجي قاصص وبتستنى شويه وتيجي قاصص مثلا، قالب القويسز اهو زي ما انتم شايفين متقسم 3 اجزاء، بتيجي قاصص كده بسكينه طبعا نظيفه اهي تمام. وبتقسم برضو عشان ما تستهلكش كميه كبيره، ممكن تقسم الحته دي كمان ايه ل4 زي كده، وبعدين هو نفسه متخطط يعني، انت لو لقيت القلب هتلاقي نفسه متخطط اهو تمام. ممكن تساوي دول، حابب اوكي، مش حابب برضو ممكن تحطها زي ما هي كده مستطيله اهي اوكي. بعد كده بتيجي زارع فيها زي كده في المنتصف بالظبط اهي. الفوم ده يا جماعه بيحتفظ بكميه ميه كبيره جدا، كبيره فوق ما تتخيل، هو بيشيل ضعف حجمه. ممكن تلاقي القالب ده بيشيل لتر ميه، ممكن يشيل لترين ميه كمان، لترين ميه بيتهيألي، انا كنت فاكر زمان كنت قريت ان هو كان بيشيل 2 لترين ميه، القالب الواحد بيشيل لترين ميه تمام، وبيحتفظ بالرطوبه وبيحتفظ بميته لفتره طويله. طيب هنزرع بعد كده ازاي؟ انت ممكن على فكره تسيبها زي ما هي كده، بس تحطها في حاجه، في عندك انت مثلا طبق في البيت بتحطه تحت منها، وبتحط ميه في قلب الطبق بحيث يفضل القالب نفسه شارب ميه، ما ينشفش. ما تخليش القالب ينشف، حتى لو زرعته في قلب البيتموس في الفتره الاولانيه لحد ما يعمل جذور، ما تخليش الفوم ينشف. الفوم لو نشف النبات مش هيطلع. دايما تخلي الفوم زي ما انتم شايفين كده رطب وحواليه ميه. مش حابب تحط بيتموس زي ما انا هعمل دلوقتي، حط طبق صغنن كده وشويه ميه في قلبيه، وكل ما الميه تخلص زود ميه بحيث يفضل الفوم شارب ميه. هتبص تلاقي ان شاء الله النبات نفسه جدر وشرش، وبعد كده بتنقله انت في قصريه اكبر او بتحط مع البيتموس. فانا بستسهل من الاول وبجيب البيتموس، بشتغل على البيتموس على طول. عندي البيتموس اهو، بحط شويه في القصريه من تحت زي كده، وبيجي حاطط النبات بتاعي اهو، وبكمل زي كده اهو. خلاص كده عندي نبات مكتمل. بعد شويه طبعا انت ممكن مش شرط بس الشوفليره، 80-90% من النباتات انت ممكن تزرعها في الفوم، وان شاء الله بتدي نتائج كويسه جدا. ومش شرط يبقى العقله الطرفيه بس، ممكن تشتغل بعقله طرفيه، بعقله خشبيه، كل 90% من العقل اللي اشتغلت بيها الحمد لله بتدي نتائج ممتازه. طيب نرجع بقى للفوم. انت ازاي تقدر تعمل استنبات؟ لو انت عندك مثلا بذور مثلا الكتان مثلا مش عارف تعمل لها استنبات، بتيجي حاطط بذور الكتان، هو طبعا مبلول الفوم زي كده، الفوم مبلول اهو، بتحط بذور الكتان بتفردها على حاجه، وبعد كده بتيجي حاطط الفوم زي كده
بتطلع الناحيه التانيه بتلاقي البذور لزقت على وش الفوم، زي ما قلت لك تحطها في قلب طبق وتحت منه ميه، بيفضل طبعا الفوم مبلول ميه. انت ممكن حتى تعمل الجناب، يعني ممكن تلزق على الجناب، ممكن تلزق في كل مكان، ما عندكش مشكله، هيطلع من كل حته، هيديك نتائج ممتازه. عايز تزرع بذره مثلا، هعمل لكم حلقه عن الاستنبات والبذره في الفوم ان شاء الله، الاثنين، الاستنبات والبذره. بتيجي حافر في بتجيب مثلا بتجيب خشبه او عصايه، وبتبتدي تفتح فتحات صغيره في الفوم زي كده اهو، زي كده، وبتيجي منزل البذره بتاعتك. لو انتوا شايفين، مش شايفين ولا لا، بعد ما فتحت الفتحات بتاعتك زي كده بتنزل البذره بتاعتك بقى بالاماكن اللي انت عايزها، وبتجيب شويه رمله على الوش وبتقفل الكلام ده كله بالرمله. تحط البذره بتقفل بالرمله، وزي ما قلت لكم قبل كده ما تخليش الفوم ينشف في البدايه حتى على الاقل، بس بعد كده مش مشكله، لكن في البدايه لازم على الاقل تبقى انت محافظ ان الفوم ما ينشفش. وبعد كده بتبتدي تشكل بالسكينه، وبتشيل البذره بتاعتك وبتحطها زي ما انت عايز. خلاص، هعمل لكم ان شاء الله حلقه عن بتجربه تكون جاهزه وتكون مظبوطه، وتكون مزروعه البذره موجوده في قلب الفوم، وكمان الاستنبات عن طريق الفوم. ويا رب يكون الفيديو عجبكم، ما طولتش عليكم. ما تنسوش تعملوا اشتراك للقناه عشان يوصلكم كل جديد، وتفعلوا زر الجرس وتشيروا عشان اصحابكم كمان يستفادوا، اللي بيحبوا الزراعه ومهتمين بالزراعه. وان شاء الله هعمل لكم فيديوهات قويه جدا عن ازاي تتعلم تنسيق الزهور في البيت، وتستفادوا استفادة قوية إن شاء الله. يا رب يكون عجبكم الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.